انا دلوقتي عايزه احسب مين؟ البروتين كربونايل كونسنتريشن. البروتين كربونايل كونسنتريشن لما بنيجي نطلع التركيز بتاعه، لا اما تقول بروتين كربونايل بير ملي جرام اوف بروتين او مايكرو جرام اوف بروتين، فتشوف التركيز اللي انت حاسبه وطلعت اليونت بتاعته ايه عندك في الشغل. تمام. طيب انا دلوقتي لازم ابقى عارف كده في معادله بسيطه ان الاكستنشن كوفيشنت للهيدروزون اللي طلع لك نتيجه الرياكشن بتاعه البروتين كربونايل جروب اللي موجوده في البروتين مع الداينيتروفينيل هيدرازين عند 450 نانومتر هتكون حوالي 22308. طب انا بقى المفروض اعمل ايه؟ البروتين كربونايل بالمولاريتي بتاعته باخد الكوركتد ابزوربنس. يعني ايه كوركتد ابزوربنس؟ الابزوربنس اللي انت حسبتها من السامبل ناقص الابزوربنس بتاعت البلانك، اقسم على 22308 في الدايلوشن فاكتور. لما تيجي نطبق يعني ايه دايلوشن فاكتور، بتشوف انت خدت كام من السامبل في الاول وقعدت تحط عليها ريجنت قد ايه وقد ايه وقد ايه، وفي الاخر الفاينل فوليوم معاك كام، فتيجي تقوم قاسم الفاينل فوليوم على الانيشال فوليوم. يعني مثلا لو انا عندي الفاينل فوليوم 250 مايكروليتر وانا كنت بادئ ب 100، فلما هتقسمهم على بعض هتلاقي ان انت عملت تخفيف 2.5 دايلوشن فاكتور. طب وبعدين هاجي بقى احسب البروتين كربونايل نانومول بير ملي لتر بيساوي الكوريكتد ابزوربنس اللي انت عملتها فوق اللي هي نتيجه طرح السامبل ناقص البلانك على ال 22308 في الدايلوشن فاكتور بتاعك اللي احنا قلنا عليه هتجيبه ازاي، اللي هو الفاينل فوليوم على الانيشال فوليوم في 10 اس 6. طب احنا قلنا في الاخر لازم اشوف انا عندي اصلا بروتين كربونايل قد ايه ان ريلاتيفلي تركيز البروتين اللي موجود عندك، فبتقسم على مين؟ على تركيز البروتين. تعالوا نطبق الكلام ده بقى على الداتا اللي معانا، على جزء من الداتا اللي معانا. ادي البروتين كربونايل. في الاول خالص لازم اعمل ان الابزوربنس السامبل ناقص الابزوربنس للبلانك. تمام. هاجي اعمل ايه؟ هاجي اعمل يساوي هنا، هطرح كل قراءة ناقص عينة البلانك عشان نثبتها F4، اضغط على F4 فحطيت لك علامة دولار ساين قبل الكولم وبعد الكولم. تعالى واسحب كله لما للآخر خالص. تمام. طيب انا بعد كده المفروض دي اللي بنسميها الكوركتد ابزوربنس، ممكن نحط جنبها كلمة كده هو اللي هي معانا في الايكويشن كوركتد ابزوربنس. قال لك في المعادلة خد الكوركتد ابزوربنس واضربها في كام؟ اضربها في فاكتور اسمه ايه؟ فاكتور رقمه كام؟ اللي هو 22308. 308. خلاص. هاجي اعمل هنا اهو دي يساوي، هاخد الكوركتد ابزوربنس اضربها في كام؟ اضربها في ال 22000. لا اضربها، لا اعتقد بنقسم على مين؟ تقسم على مين؟ على اللي هو ال 22308 اللي هم الكوفيشنت اكستنشن كوفيشنت، وطبعا دي برضو خلية ثابتة. تمام. بعد كده بتضرب في الدايلوشن فاكتور عندك. انت ممكن تعملهم في 1 ايكويشن. يعني ايه في 1 ايكويشن؟ يعني مثلا هاجي اعمل هنا بين قوسين دي على دي اهو، بعد كده اضربها في الدايلوشن فاكتور. اكتب هنا اهو الدايلوشن فاكتور، مش مشكله الوقت هي فاضيه، احنا هنكتب دلوقتي الدايلوشن فاكتور معانا كام بعد ما هنحسب. وبعد كده اضرب في كام؟ في 10 اس 6. 10 اس 6 يعني معايا كام؟ 1 0 0 0 0 0 0. تمام. اللي هو الايه المليون. طبعا ما حصلش حاجه لان احنا مش كاتبين هنا اصلا اي ارقام. الاثنين ونص الدايلوشن فاكتور بتاعتي. خلاص. ودي الايكويشن بتاعتك. احنا ممكن البلانك ده هنا نقصها كده اهو كنترول اكس ونحطها في جنب هنا. تمام. يبقى انا هنا خدت الكوركتد ابزوربنس اهي، corrected absorbance على الاكستنشن كوفيشنت في الدايلوشن فاكتور في 10 أس 6 أو 1 أس 6. تمام.
قفلنا دي قلنا عبارة عن ايه؟ بروتين كربونايل، اليونت بتاعتها نانو مول بير ام ال. معلش احنا قلنا عايزينها بالايه؟ ان ريلاتيف للبروتين كونسنتريشن، يعني المفروض ان انا هاخد دي اقسمها على بروتين كونسنتريشن. طب احنا عندنا هنا نعمل الاول ده، هما ننزلهم تحت. اكيد ما ثبتناش خليه، ما ثبتناش، شوفي عشان ما ثبتناش الدايليوشن فاكتور عندي اهو ما اتثبتتش، فراحت ايه ولا كأن اعطيكي زيرو. خلاص عشان نسينا ونحطها، وده خطأ كويس ان هو حصل عشان ناخد بالنا. تمام. طيب انا بقى دلوقتي محتاج البروتين كونسنتريشن للعينات دي كلها، هنروح فين؟ نروح للفايل تاني بتاع مين؟ البروتين كونسنتريشن. هاخد شويه بس هنا كده منهم. تمام، كنترول سي، وهنروح نعمل ايه هناك بقى هنا. لو انا عملت كنترول في هنا على طول ماشي هيغير لي الارقام، هيروح يعمل لي ينفذ لي اللي احنا عاملينها هناك. انا جاست هعمل ايه؟ رايت كليك واقوم عامله ايه؟ حط الفاليوز بس لو سمحت. يبقى ده مين؟ البروتين كونسنتريشن اللي هو مايكروجرام بير ام ال. ماشي، دخل بس هنا كده كل كمان زياده. المفروض ان انا اعمل ايه دلوقتي؟ بيساوي دي على دي اللي هو نانو مول بير ام ال على بروتين كونسنتريشن لكل سامبل، واسحب الايكويشن بتاعتك لتحت. اعمل علامه قرب الرقم بتاعك شويه. خلاص يبقى معايا كام؟ بروتين اللي هو قصدي بروتين كربونايل ماشي، اللي هو اليونت بتاعته نانو مول بير مايكروجرام. طب معلش المايكروجرام ممكن نخليها بالملي جرام، يبقى انا هقسم على كام؟ هقسم على 1000. ماشي، ممكن تقوم ايه ماشي هنا بيساوي، خد الرقم ده واقسمه على كام؟ على 1000. لا كنترول زد، احنا هنسيبها كده بالمايكروجرام وخلاص. ماشي، لو عايزينها نعملها من الاول ممكن اعمل هنا اهو انسرت واحول ده للايه؟ للملي جرام. هاخد دي اقسمها على كام؟ على 1000. وبدل ما اعمل دي بقى بالمايكروجرام، لا انا هاخدها هنا اهو اقسمها على مين؟ على 4.7 عشان تلاقي الايه الارقام كبرت معاك شويه. يبقى هنا الوحده عندي كام؟ ملي جرام. تمام يا شباب، وكده حسبنا البروتين كربونايل اللي موجود فين، الليفل بتاعه اللي موجود لكل عيان. يبقى تاني انا المفروض هحط هنا في خليه هنا البلانك اللي هطرح منه، وهحط في خليه هنا الاكستنشن كوفيشنت، وهحط في خليه هنا الاثنين ونص اللي هم دايليوشن فاكتور. او شوف انت بقى انت عملت ايه، عملت دايليوشن فاكتور 2.5 ولا 10 ولا 5 ولا وات ايفر اللي انت عملته ايه. هتيجي تعمل اول حاجه خالص تعمل كوريكشن للسامبل، هتاخد السامبل ناقص البلانك لكل واحده منها. هاجي البروتين كربونايل هبدا بقى انفذ المعادله بتاعتي الكوركتد ابزوربنس على الاكستنشن كوفيشنت، بعد كده اضربها في الديليشن فاكتور واضربها في ايه؟ في 10 اس 6. بعد كده اكون حاطه هنا معايا طبعا في الخانه هنا في الكولم احط تركيز مين؟ تركيز البروتين. تركيز البروتين يفضل ان هو يكون بالايه؟ 14 ملي جرام بير ام ال. طب انا عملت الاساي كان بالمايكروجرام، معلش حول اليونت الصغيره دي ليونت كبيره فهتقسم على 1000، هتاخد كل رقم بس منها واقسمه على 1000. يبقى انا كده عندي التركيز ملي جرام بير ام ال. تيجي تنفذ بقى عشان بروتين كربونايل نانو مول ان ريلاتيف ان كورليشن للبروتين كونسنتريشن لكل سامبل، يبقى انت هتاخد اللي هو البروتين كربونايل نانو مول بير ام ال على البروتين كونسنتريشن بير ملي جرام. فطلع عندك عينات 4 و9، في عينات 6، عينات 13، عينات 7، ففي الفاريابيليتي معاك هنا. تمام، بس كده يعتبر حسبنا البروتين كربونايل.